يا سلام عليك. عامل ايه؟ بص، انا بقى ايه، ولا قعدت اجهز ولا قعدت ارتب. انا عملت كوبايه الشاي دي وجيت لك ببساطه كده. اتكلم معاك عن ايه؟ اتكلم معاك عن حاجه صغيره كده محدش اعتقد اتكلم عنها قبل كده لانها لسه طالعه من شويه. فتره الاند في موديول 120 سؤال في 120 دقيقه. الحوار ممكن يبقى مرعب وانت بقى جاي سواء من اي جي او جاي من ثانويه عامه او اي حاجه. كلامي دلوقتي لطالب ولا طب، وكلامي بالاخص ليا انا من كام سنه كده. الإحساس الرعب اللي كنت رعبه لنفسي والخوف الشديد اللي كنت مخوفه لنفسي، وإزاي كل ده وهعمل كده إزاي، ويعني أصلا أخش بثلاث مواد. الإحساس اللي أنت تقعد تضحك عليه كتير، صدقني تضحك والله. بص يا سيدي، عشان ما أطولش معاك، أنا عايز أفهمك شوية نوتس بسيطة خالص هتخليك تجيب امتياز بسهولة. وأنا عارف، شوف بقى عشان تعرف إن أنا داخل جوه مخك. أنت مراهن نفسك إن ده أول موديول لازم تجيب فيه على درجة، ولو اهتزت بيك الدنيا حسيت إن أنت مش عارف تجيب أحسن حاجة، أحسن لك وأهون لك تغير الكلية لو مجبتش امتياز. صح كده؟ مش أنت بتفكر كده؟ يا ابني مش دي الكلية اللي أنت كنت هتموت وتخش والدكتور راح والدكتور جه. الفكرة انت لو جيت حكيت لهم كده مش هيصدقوك ومش هيفهموك، هيقول لك يا ابني انت ربنا منعم عليك باكبر كمية نعم في الدنيا، انت ازاي محبط، ازاي عندك احباط، رغم ان الكليات دي طلابهم اكتر ناس بيجيلهم احباط يعني. خلينا نخش في المهم عشان بس الكلام الكتير يعني. بص يا غالي، دلوقتي ازاي تلم اعلى كمية درجات في فترة الاند اوف موديول والاسبوع اللي قبل الامتحان ده؟ ازاي هو بس حتى لو انت متأخر كتير يخليك بإذن الله تجيب امتياز وتلحق حتى لو انت بعيد قوي يعني. خلينا نتكلم بشكل عام، انا مش عايز اتارجت على جزء القصر العيني او ايا يكن. انا هتكلم في جزء مادة معينة. مش هدي اكزامبل عشان المادة دي انا قاعد معلوم فيها دلوقتي، مادة الاناتومي او التشريح. المادة دي اغلبها يعني بقى تقيل شويه بالذات في الاول، وهي دلوقتي بقت مضمونه كل على سنتين، في اول سنتين فبيضغطك جامد وبيديك كتابين وثلاثه في الموديول وانت ما بتبقاش عارف تمشي فيه ازاي. فخلينا نتكلم ان دلوقتي انا واحد عليا نص الكتاب تقريبا وباقي اسبوع واخش الامتحان. حلو، زي البايوكيمستري زي الفسيولوجي، في مواد بقى اخف اوقات واتقل اوقات، بس بكلمك في الشكل العام. طيب هعمل ايه؟ هاجي انا ناقصني كام محاضره، هشوف والله ناقصني الساعه 7 8 9 10 محاضرات، لا كتير كتير. اسمع مني بقى، تعالى هات الدكتور بتاعك بيشرح مراجعة عندنا في الكلية سميناها الكراش كورس. هل هيعمل كراش كورس؟ خش في الكراش كورس على طول، ما تفكرش معايا. مفيش وقت دلوقتي تقعد تسمع من أول مرة وتراجع في الكراش وتقعد تحكي كتير. أنا هفاجئك في آخر الفيديو يعني، بس أنت بس تابع معايا. المهم خش في الكراش كورس على طول. طيب الدكتور بتاعك مش بيعمل كراش كورس، فانت يا باشا بقيت الكراش كورس بتاع نفسك. هتجيب المحاضرات بقى على سبيد عندك، بتسمع سريع سريع وبتقرا بعينك، بتسمع وتقرا بتسمع وتقرا. فكرة الكتاب يا حبيب قلبي اللي انت كنت فيها، وانك معاك اسبوع واتنين ويجي الدكتور يراجع لك مرة واتنين وتلاتة بتاعت سنة والكلام ده، مش وقته دلوقتي. كده كده الموضوع بيتعدى عليك كذا مرة، واللي بتنساه هنا بترجع تاخده تاني في الكلينيكال وكده. فالمهم خليك كلب درجات، وانا بقولها لك دايركت ازاي تجمع اكبر كميه درجات وخلاص. تمام؟ عشان في الاخر يقول لك بتخش كليه وتبصمج وبتاع، بيبقى غصب عنك وانت محتاج تلحق تبصمج علشان تلحق تجيب درجات، فبعد كده تلحق تعوض بعدين، والدنيا بتمشي وبتتعلم على مدار كذا وقت يعني، ما تقلقش. اخد كوبايه بس رشفه معلش. المهم، من حديثي اليك هنا في الفجريه مطبقلك مخصوص والله يا عم. بعد ما تعدي جزء الكراش، او انت خلاص هتلم بالكراش او هتلم مع نفسك بتسمع المحاضرات بسرعه بسرعه بسرعه، عايز تعمل ايه؟ انجزني وقول لي. هتخلص المحاضرات من هنا تقعد تقرا مع نفسك كتاب بتركيز. في جزء الام سي كيو انا مش محتاج منك تحفظ زي اسمك، انت بتقرا تركيز. تركيز ده يعني اللي هو كل كلمه بتقراها بفهم، حتى لو اناتومي، حتى لو حاجه فيها حفظ، ده نزل ازاي كارتي وراح فين وعمل انستوموزيس فين وكده. طيب لو جزء الفسيولوجي، كالسيوم شانلز والبامب واكشن في البوتنشال والكلام ده، الهيستولوجي بيزوفيليك واسيدوفيليك ايا يكن. المهم ان انت بتنجز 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 علشان تلحق تخش في الحل، وده الجزء الاهم. لازم تقعد تحل بعدد شعر راسك الفترة دي عشان حاجتين. عشان انت ممكن تقعد تراجع الكتاب 17 مرة وفي الاخر طريقة الاسئلة عكس ما انت بتذاكر اصلا فتتسوح.
مش بتبقى بالصعوبة اللي في دماغك، بيبقى في نقطة انت ما كنتش مركز فيها، حتة في جدول من تحت كده انت كل مرة بتيجي عليها ومخك خلاص حفظ، كل مرة هيجي على ده الصفحة ده هيجي على الحتة دي ويفوتها. انما لو انت بتحل هتلاقيه بيسأل فهتثبت في دماغك. فالأسئلة هي الترتيب أصلا الأول والتاني والتالت في الفترة اللي احنا بنتكلم فيها، فترة الإند أوف موديول. عملت الكراش، برجع ألم نفسي أهو، عملت الكراش وبعد كده حليت وبعد كده بقينا في آخر يومين قبل الامتحان. أنت بتعمل إيه؟ بعمل امتحانات سنين سابقة. أيوة يعني، وبعدين جنبها سنين سابقة. يا دكتور عايز راجع سابع سنين سابقة، يعني هعمل سنين سابقة واخش بقى وخلاص انت كده بتسوحني؟ ما اقصدش، انا اقصد ان انت الاسئلة بتاعت الاجزاء في السنين السابقة بتحلها وبتشوف انت ماشي فيها كويس ولا لا، وكل نقطة بتقع بتروح تراجع جزءها، كل نقطة بتقع بتروح تراجع جزءها. انت لو هتقعد تراجع تاسع وتاسع وعاشر وخمستاشر، صاحبك بقى التاني اللي دخل بشوية اسئلة وعمل ودخل لا اجزاء مهمة. انا عايز اقول لك مثال، يعني في الأطفال عندنا كان عامل لك كتاب 1000 سؤال على مادة الأطفال كلها لا يخرج منها الامتحان. هتقول لي أصل طب ما هو 1000 سؤال أكيد في المنهج كله. هي دي الفكرة، يا رب تفهمني. يعني أنا عايز أقول لك دلوقتي هو على مدار السنين دي كلها جه كمية أفكار وأسئلة. هو الأرض دي مشي من هنا ونزل هنا وراح وغزة المنطقة دي، بيدي 4 برانشات ماسكولار ومش عارف 2 سنسوري، اتسأل عليهم بكل الطرق. فهو مش هيخترع لك حاجة جديدة، فهمت؟ فانت اصلا الاسئله بتاعت الام سي كيو بتغطي كل اجزاء المنهج، فحل كتير على كل الاجزاء هتراجع احسن 100 مره من انك تقعد تفرك في نفس الورقه على الفاضي. مش عايزك تحفظ دلوقتي. طب والريتن مع القرايه المرتين 3 4 دي، صدقني انا عايز اقول لك وانت بتحفظ القرآن الكريم ما كنتش تقعد تكتب كل حاجة صح، تقعد تقرأ مرة واثنين وثلاثة وتصلي بيها فالسورة بتثبت، وده حفظ بقى صم قرآن. تخيل هنا نفس الوضع والله، انت بس مشتت نفسك ووضع جديد وتوتر. بلاش حفظ شكل الكتاب، بلاش تقعد تكتب كل حاجة. من الآخر بقى كده تسمع كراش سريع، مفيش كراش، لم انت مع نفسك بسرعة، محاضرات سريعة، وأهم حاجة قرايتك انت مع نفسك وجزء الحل. الحل والحل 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 لحد بكرة مهم. يعني بص، هو الامتياز بالنسبة لك في حتة السنين السابقة هتخلص الحاجات دي ببساطة، هتظبط الحاجات دي ببساطة، هتلاقيني مستنيك بعد الموديول ده بقول لك ها، هتقول لي امتياز، هقول لك مبروك كمل على كده وان شاء الله ربنا هيكرمك. مع الوقت بقى هقول لك نعمل في الكلينيكال وواحدة واحدة، نمشي كده على مهلك. اخر رشفة خلاص عشان نقفل الفيديو. نفسيتك مهمة، نفسيتك الفترة دي مهمة. وكل ما تحكي لحد يقول لك اللي انت عملته في نفسك والكلام ده، انت عملت في نفسك جميلة، وانا لسه ما شفتش فضل الجمالة دي قوي يعني، بس السنين اللي عدت دي كلها احساس ان انا ساعدت واحد، اديت لواحد دواء، عملت حاجة على الاقل. يا عم صاحبي بيكلمني ومديني قيمة كويسة كده واحترام جميل وبياخد رأيي في حاجة كويسة، ان هو تعبان وجاي بيطلب رأيي وبياخد استشارتي، دي حاجة كبيرة. انت عارف انها حاجة كبيرة يعني، فاهم؟ بس انت لسه عشان ما مسكتش شوية فلوس تحس بأنها حاجة كبيرة ومربحة. أنا فاهمك، انت حتة المربحة تركنها على جنب دلوقتي عشان بتيجي قدام. عارف انت لعيب الكورة عكس الدكتور بالظبط، لعيب الكورة بيبدأ غني وبينهي حياته عند ال30 40، الدكتور العكس. معلش انا بتتضايق انت من الثلاثينات وال35، يا عم مش فارقة، العمر هيعدي وهتاكل من هنا وهترزق من هنا وهتعدي. طولت برضو صح؟ اشوفك على خير. عايز بس اقول لك حاجة، اعمل زر الجرس والسبسكرايب والحاجات الجميلة دي، ساعدني وشوف عايز اتكلم في المواضيع الجاية اكتبها لك مع كوباية الشاي الجميلة دي. وما تنساش تشوف على الانستجرام اكاشا، والله ولا همنتش ولا من حاجة. اكاشا ده مشروع كويس كده انا بحاول اعمله، يمكن ينجح. سلام يا عم، سلام.